اهلا بيكم في طاروت الامبراطور. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. الفيديو ده هيكون التوقعات العامة لبرج الدلو طاقة مفتوحة. قبل ما نبدأ الفيديو ادخلوا على التعليقات واكتبوا يا رب بنية الفرج، وخدوا من الفيديو اللي ينطبق على حياتكم وسيبوا الباقي. برج الدلو، انا شايف ان اللي فيه منكم ممكن تكون حياتكم في الفترة الحالية حاسين ان هي مقلوبة، او حاسين ان انتوا عندكم مشاكل كبيرة جدا، او زي ما يكون في عاصفة كبيرة جدا في حياتكم ومش عارفين تتخلصوا منها، سواء كان الامر في حياتكم العاطفية او في عدة جوانب في حياتكم. منها ممكن يكون مؤثر عليكم اكتر في حياتكم المادية. وانا شايف ان انتوا محتاجين ان يبقى عندكم ايمان بربنا، وما تخلوش الشيطان ان هو يدخل يحبطكم او يخليكم في وضع يأس او في وضع انتوا تفقدوا فيه الامل. لان انا شايف ان الخير هيعم على حياتكم، واللي فيه منكم ممكن تكون عندكم مشاكل مادية، او ممكن يكون وضعكم المادي مش قد كده في الفترة دي، او عندكم مسؤوليات او عبء زي بيزيد عليكم في الفترة دي، والمفروض ان انتوا تتخطوه. لان انا شايف ان ربنا هيفرجها عليكم، وكل واحد واختلاف حياته. يعني ممكن واحد عايز وظيفة، ممكن يكون ربنا هيرزقكم بالوظيفة اللي انتوا بتحلموا بيها، واللي فيه منكم ممكن تكونوا بتشتغلوا هيبقى عندكم ترقية او زيادة في المرتب او علاوة. وفي منكم ممكن تكونوا داخلين مشروع، والمشروع ده هينجح بإذن الله، او بتفكروا ان انتوا تشاركوا حد وفعلا هتلاقوا الشريك اللي انتوا عايزينه، او هتلاقوا دعم مادي حلو جدا او هدية. بس انا شايف ان في انفراجة مادية حلوة جدا في الفترة اللي جاية ليكم، فابشروا خير، لان المشاكل اللي انتوا فيها دي مش هتدوم طول العمر معاكم، وهيجي وقت وربنا هيفرجها عليكم. وانا شايف ان ممكن يكون وضعكم المادي مؤثر على حياتكم العاطفية شوية، سواء كان في منكم اللي حاسين ان في حد معجبين بيه، وممكن يكون الشخص ده مش بيعبر عن الاعجاب ده، او مش بيعبر عن الحب ده اللي ممكن يكون بيبادلكم بيه. او ممكن تكونوا في علاقة حب والشخص ده مش واخد خطوة الارتباط، او ممكن تكونوا حتى متجوزين، وبسبب الاعباء او الفروض اللي الحياة بتفرضها على الشخص ده بيبقى فيه تغيير او عدم اهتمام او عدم تواجد زي الاول معاكم. وبالطبع بسبب التغيير اللي ممكن يكون بيصدر من الشخص اللي انتم مهتمين بيه او بتحبوه او بتفكروا فيه، ممكن يكون تفكيركم بيروح للشك او للخوف او للظنون السلبية اللي بتخليكم دايما منهارين او تعبانين، وحاسين ان الشخص ده مبقاش بيحبكم زي الاول، او مش بيبادلكم الحب زي الاول، او ممكن يكون اتغير معاكم. وانا شايف ان في حاجات كتير يمكن انتوا بالذات فترة الليل بتزيد عليكم من التفكير، او ممكن يكون البعض منكم بيبكي. وانا شايف ان في حاجات كتير انتوا حاسين ان انتوا بتجهلوها او مش على علم بيها، ويمكن كتير بتفكروا فيها او بتدوروا على اجوبة ليها. بس انا شايف ان التفكير والارهاق والانغماس في التفكير السلبي ده مش هيعمل غير ان هو يرهقكم اكتر واكتر، وهيهدم اي حاجة حلوة في حياتكم. فبلاش تبقوا مقيدين بكل ما هو سلبي او بالافكار السلبية، او تخلوا الشيطان ان هو يتملك من تفكيركم ويخليكم مقيدين او تحت تصرفه وتحكمه زي ما يكون بيلعب بيكم. بل بالعكس ربنا مميزكم بان انتوا تميزوا اذا كان الصوت ده صوت ايجابي والمفروض ان انتوا تستمروا بالتفكير بيه او لا، او تفكير سلبي محتاجين ان هو قبل ما يتمكن منكم تطردوه من تفكيركم. وانا شايف ان في كتير منكم في وضع نفسي يمكن متعب او منهك، بس بتظهروا للي حواليكم ان انتوا مفيش حاجة مضايقاكم، او ان انتوا كويسين، وحاسين يمكن في ناس كتير حواليكم مش حاسة بالتعب او بالارهاق اللي انتوا ممكن تكونوا بتمروا بيه حاليا. بس انا شايف ان بلاش الافكار السلبية، لان انا شايف ان كان جواكم شكوك اتجاه شخص معين، اذا كان في حد تاني في حياته، او ان انتوا مش اولوية في حياته، او مش بيفكر فيكم زي الاول، او مش بيحبكم زي الاول، او متغير معاكم. انا شايف ان الشخص ده دايما يعني مهما كان الامر بيحس ان راحته معاكم انتوا، ودايما بيكون متوجه ليكم انتوا.
وانا شايف ان انتوا دايما زي ما يكون بتحبوا الشخص ده، لدرجة كتير منكم يمكن بتتمنوا معاه بيت، او بتتمنوا اسرة واستقرار وحياة سعيدة معاه، وهدوء وسلام مع الشخص ده. بس لازم تكونوا عارفين ان مفيش حياة بدون مشاكل، سواء كانت مشاكل الحياة بتفرضها علينا، او سواء كانت عقبات يمكن العادات والتقاليد بينكم بتفرضها، سواء كانت تدخلات من ناس انتوا بتعرفوها اسراركم، او ناس بتحاول انها تديكم نصيحة. بس احذروا، ممكن تكون بتظهر انها نصيحة لكن من جواها بيكون في شر. فخلوا بالكم من الامور اللي انتوا ممكن تكونوا بتسمحوا بيها بالتواجد في علاقتكم، ويمكن بتعيق ان انتوا تحصلوا على الارتباط او زواج او حب شخص معين، وبتولد ما بينكم مشاكل او خناق. وانا شايف ان في حاجات كتير في حياتكم في الفترة دي محتاجين ان انتوا تتجنبوها. منها يمكن ان انتوا تفتحوا شخص ممكن يكون عزيز عليكم في امور يمكن تكون مش في وقتها، او بتختاروا الوقت الغلط لموضوع ممكن تكونوا عايزين تتكلموا فيه. وممكن يكون محتاجين ان انتوا تبعدوا عن اي سلبيات ممكن تكون بتأثر على علاقتكم بشخص انتوا بتحبوه، وممكن يكون الشخص ده نفسيا تعبان او متدمر، او في حاجات كتير شاغلة تفكيره. فبلاش ان انتوا تستفزوه او ان انتوا تضغطوا عليه. وخلوا بالكم لان في اجواء كتير ممكن تكون سلبية، محتاجين ان انتوا تخلوا الاجواء دي تعدي والضغوطات دي تعدي، وبعدين اللي انتوا عايزين تتكلموا فيه او تطلبوه تقدروا ان انتوا تقدموا عليه بعد كده. بس انا شايف ان في حب متبادل ما بينكم، وشايف ان الشخص ده كتير بيفكر فيكم وانتوا شاغلين باله. ولو انتوا تعبانين بسبب ان مفيش حاجة رسمية ما بينكم وانتوا مستنيين حاجة رسمية بقالكم كتير، فانا شايف ان الشخص ده هيقدم لكم عرض استقرار او زواج باذن الله. فخلي عندكم امل وبلاش تفقدوا الامل عشان الطاقة السلبية ما تتملكش منكم. فتفائلوا خير وما تقلقوش. ولو عجبتكم القراءة ما تنسوش ان انتوا تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة.